السلام عليكم أحبتي، أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد من أسامة تيك تيبس. تفكر أن تشتري سبوفر الهوم ثياتر يظل عندك سنين طويلة بس الميزانية مكفتنك؟ إيش رايكم يكون عندك 2 سبوفر بسعر واحد؟ يمكن يكون أرخص وبعد من الواحد. هاي مشروعنا اليوم. أول مرة طبعا أنا أصنع سبوفر، فبتكون تجربتي الأولى مثلكم، يعني إذا أي واحد منكم بيكون مشروعه بيسوي سبوفر في البيت بيكون نفسي أنا أول مرة. يعني إذا في أخطاء ممكن المرات الثانية أو ممكن بعدين تعدلها على حسب إذا تشوف آخر مشروعي. وأترككم الآن مع الخطوات، بيكون سلايد شو وممكن تشوفون الخطوات ستيب باي ستيب.
في آخر فيديونا. أرجو أن حلقة اليوم عجبتكم. طبعا لا تنسونا بلايك في نهاية الفيديو. إذا مشتركين معنا اشتركوا معنا في القناة. إذا نحتاج إلى دعمكم، وأي ملاحظات أي استفسارات ممكن تسجلونها في الكومنتس عندكم في الصفحة. ونراكم قريبا في فيديو جديد، وفي أمان الله.